ودابا نبداو القصة ديالنا على مولانا. كلشي بدا من داك النهار اللي كنت مريح داير بث مباشر على التيك توك ومعلق القراعي في راسي، وكندير داك الشطحه ديال الهنود الحمر وكنقول لهم كبيس كبيس. كون ما قربتش لهاد التيك توك ما كنتش غادي نتلاقى مع داك الجن بوعين، وما كانش غادي يمرضني ويمرض الوالدة حتى هي. وهادشي كامل كان سببه هذاك الراجل. انا ضارباني الزلطه مزلوط، كنمشي عند الوالدة كنقول لها عطيني الفلوس، كتقول لي سير ولدي تلعب. كنعاود نهار الاخر نقول لها الوالدة عطيني الفلوس، كتقول لي انت سير تلعب. حتى واحد النهار وهي تقول لي سير ولدي طلب، سير طلب لك حدا الجامع. يقدر هي ما قالتهاش من نيتها، ولكن انا صافي ما عنديش شي حل اخر. مشيت هذيك الساعة عند واحد الخياط في الدرب، مشيت قلت لي السلام، قال لي اش كاين عاوتاني ياك ما باغي شي حاجة، حيت انا ديما كنمشي كنلصقو باش يخيط ليا غير فابور. قلت لي لا ما بغيتش نخيط. قال لي شنو بغيتي؟ قلت لي غير بغيت شي جلابه قديمة تكون ديال الرجال ولا ديال العيالات. قال لي شنو بغيتيها؟ قلت له بغيت نمشي للجامع. قال لي وعلى سلامتك. هو يسولني قال لي واش وليتك كتصلي؟ قلت لي لا. قال لي شنو بغيتي تمشي دير؟ واش باغي تسرق الصنادل؟ قلت لي انت شنو كتقول السي الخياط؟ قلت لي بغيت نمشي نسعى، بغيت نمشي نطلب قدام الجامع. هو بدا كيضحك قال لي علاش بغيتي تمشي؟ واش ما عندكمش فلوس؟ قلت لي راه الوالدة ديما كنمشي عندها كنقول لها الوالدة عطيني الفلوس، كتقول لي لا. وقبيله مع الصباح قالت لي صرت طلب حدا الجامع راك غادي تطور الحركة. قال لي الخياط راه واقيلا غير كتضحك معاك. قلت لي لا محال، بصح بغاتني نجمع الفلوس حيت انا ما عندي التريال في جيبي. بقى داك السيد كينصح فيا وكينصح، قال لي صافي غادي نعطيك واحد الجلابه مزيانه غادي تجيب لك الصرف بزاف. قلت لي واخا الله يحفظك. شوية عاد بدا كيضحك واحد السيد، هاد السيد ديما كنشوفو عند هاد الخياط، بقيت حاضي كنشوف فيه وكنخنزر، حيت هاد السيد كيجينا عند هاد الخياط غير باش يشوف العيالات ويسقي عويناتو. انا عايق بيه هاد الشيباني، ولكن اللحظة اللي هضر معايا قال لي يا ولدي واش خاصك الفلوس؟ انا داك الساعة تقولبت تشمت. علاش؟ حيت داك السيد كيبان لحية وفقيه. في داك اللحظة قلت وقيلا غير كنت خاطئ، وقيلا هاد السيد من المحسنين وغادي يدور معايا. قلت يا السي محمد خاصني فليسات، خاصني غير شي 10,000. هو بدا كيضحك قال لي واش من نيتك؟ واش كيصحاب لك غادي نعطيك 10,000؟ وقلت لي علاش كتهضر معايا انت كاع؟ علاش كتهضر معايا من الاول؟ بقى كيشوف فيا وانا كنشوف فيه. شوية قال لي راه الناس ما غادي يعطوك والو. قلت لي علاش؟ قال لي الناس ما بقاوش كيصدقوا والسعايه ما بقاوش. قلت لي على ما بقاوش السعايه فين مشاو؟ قال لي عادوا خدامين في الانترنت. قلت لي كيفاش؟ قال لي واش كتعرف التيك توك؟ قلت لي سامع به. قال لي راه تما في كيسعاو، تما في كيطلبوا الفلوس. انا بديت كنضحك كنقول يا السي محمد راه التيك توك فين ناشئ المحتوى واش كتعرفو؟ قال لي راك انت اللي ما عارف والو. بقيت مناقش انا وياه، هو يقول لي انا غادي نشرح لك شنو كيطرا تما في التيك توك. قال لي كيمشيو كيديروا بث مباشر وكيبدا يقول لك كبيس كبيس. شنو هي داك كبيس؟ كبيس هي دير like باش يطلع الفيديو. وشوية كيبداو يديروا تحديات. شنو هما في نظرك دوك التحديات؟ قلت لي ما عرفتش، قلت لي غير لعبه. قال لي كون كانت لعبه ما غاديش يبداو يساعوا يبدا يطلبوا، يقول لك غا وريده عافاك السي محمد السي مصطفى وريده عافاك، غا هاد الوريده، غير هاد الوريده خلينا نربح هاد خونا. داك الوريده كتسوى درهم، هي كيبدا كيقول لي عطيني درهم، عطينا واحد الدريهم نفوت هاد خونا. هذا هو اللعب ديال التيك توك. وانا نقول له السي محمد واش كدوي من نيتك؟ قال لي على كنضحك معاك سير تسول. وانا نقول له علاش كيخوالها ريوسهم الدقيق ويديروا داك الزبل في ريوسهم كيولوا كيبانوا بحال الحمير. قال لي ياك شتيهم؟ قلت له راه كيقولوا لي الدراري كيعاودوا على شي وحدين مشهورين كيلصقوا قراعي في ريوسهم وبدا يقول لك كبس كبس شي وريده. قال لي راه بحال هكا كيسعاو، حيت هما اصلا ما عندهمش المحتوى. كيمشي عندك كيبقى يطلب في الليلة كيطلع واحد المليون ولا جوج. وانا نقول ليه واه واش هاد الشي vrai؟ قال لي شنو بان ليك، واش تخدم معايا؟ نخدم انا وياك. قلت ليه فاش؟ قال لي غادي نعطيك portable وندير لك فيه التيك توك، راه فيه واحد الحساب خدام، خاصني غير نعلمك دير البث المباشر. وبدا تقول لهم كبس كبس، ودير واحد الشطحه غادي نوريها عليك، داك اللي كيديروها داك المشاهير. قلت له شنو من الارباح؟ قال لي داكشي اللي غادي تربحوه نقسموه بالنص. هو هضر معاه داك الخياط، قال لي وانا فين هو حقي؟ قال لي داك اللحية سكوت انت، واش انت تيك توكر؟ قال لي لا، قال لي انا غير خياط. قال لي اللحية صافي ريح واسكت. قال لي بيني مع هاد الولد. هو عاود هضر معايا قال لي يا شنو بالك؟ قلت لي صافي على مولانا. داك السيد بدا كيفسر ليا، كان واعي، كان لحية، كان مثقف، عندهم مع داكشي ديال التيك توك وكبس كبس، وراني داكشي مزيان. صافي حفظته وانا مشي للدار. مشيت للدار ودرت كيف ما قال لي داك اللحية، داك اللحية اللي كيسقي عويناتو، ودرت واحد 3 الشمعات وسبغت وجهي بالاحمر، لصقت واحد 2 قراعي في راسي وبديت كندير داك الشطحه ديال الهنود الحمر، وبديت كنقول لهم كبس كبس. بداو الناس كيكبسوا يقولوا شكون هو هذا، منين جا هذا؟ شوية طلعوا لي واحد السيد باش ندير معاه تحدي، هاد السيد مشهور. مني طلعوه عندي وانا نزلو، قلت لي خرج خرج، انا ما كنطلبش بحالكم. صافي بديت كبس، بداو الناس كيصيفطوا لي الورد، اللي كيصيفط لي ورده كنلاصقو، كنقول الله يعزك لما شي ورده اخرى. صيفطتي وحده صيفط جوج. واحد السيد صيفط لي صندوق مهور بالفلوس. ديك الساعة تصدمت وانا نوقف، وانا نقول لي صاحبي انت اللي عطيتيني هاد الصندوق ياك، كتب لي في الشاط ايه. قلت له الله ما زيد شي صندوق اخر، غير زيد غير واحد وغادي نمشي في حالاتي، غادي نكون جمعت الحصيصه. ولكن داك السيد كان سقرام، كان قرزاز، ما بغاش يصيفط ليا، حتى صيفطت ليا واحد الدريه الله يعمرها دار. قلت لها اختي كنحبك. صافي وانا قطع داك ال live. نهار الاخر وانا مشي عند داك اللحية، دزت عنده عند الخياط، وانا نقول يلا يلا نمشيو للقهوة. صافي انا عدت كنشوف في السما، مشينا ريحنا، قال لي نشوف لك الاحصائيات. دخل وقال لي هادشي قليل اصاحبي. قلت لي راه انا اللي طفيت ال live، زعما البث المباشر. قال لي هاد المرة ما طفيش، بقى دير كيف ما كيدير حميد الملولي، راه كيبقى 24 ساعة على 24 ساعة. صافي انا فرحت، وانا نقول لي واخا السي الحاج عطيني غير باش نشري شي قهوة باش نديها معايا. قال لي واخا، حيت خاصني نبقى فايق، خاصني قهوة ضروري. مشيت نهار الاخر درت القريعات في ودنيا في راسي، وانا نبدا كندير داك الراقصات والشمع داير بيا. المهم بداو كيطلعوني مع الناس المشاعر، ولكن انا ما بغيتش، انا ما نزلتش في المستوى ديالهم نطلب وريدات، انا وليت كنطلب الصنادق. حتى جيت واحد الوقيته صدماتني، 3 صنادق جاو في دقه. هو كتب لي واحد الدري ولا واحد البنت، داك السمية عنده كانت مخربقه، كتب لي الا بغيتي 10 الصنادق، دوك الصنادق المهورين ماشي داك الصنادق العيانين، حيت كاين الصندوق اللي فيه الفلوس، كاين اللي فيه الملايين. قال لي واش بغيتي 10 الصنادق من غير هاد 3. انا فرحت وطمعت، وقفت تقابلت معاه. قلت لي ياه، هو قال لي انا غادي نصيفط لك في privé. قلت لي واخا. هو صيفط لي على الخاص وانا نجاوبه. قال لي غادي نتلاقى انا وياك بغيت نشوفك، مني غادي نشوفك غادي نصيفطهم ليك. قلت لي واه. قال لي اه. قال لي وخلي ال live مديور ما تقطعوش. قلت لي واخا على مولانا. مني سولته قلت لي فين غادي نتلاقاو؟ قال لي غادي نتلاقاو في واحد المدرسة، وهاد المدرسة بعيدة شوية على الدار، مدرسه اعدادية. قلت لي واخا وانا نخرج. خرجت وبقيت داير live غادي وكندير داك الشطحه ديال التيك توكر ديال الهنود الحمر. بقيت غادي شوية، مني وصلت المدرسة هو كتب لي على المباشر، كتب لي طلع. انا عرفت ديك الساعة حاضيني، بديت كندور في راسي كنقول لي واش شتيني فينك انت؟ قال لي انا حاضيك ولا كاين شي. داك البث المباشر اللي كان طالق طلع الجد دار بوم، حيت بنادم كلشي بغى يشوف شنو غادي يطرا هذيك الساعة. المهم انا ما كنتش مركز على بنادم، كنت مركز غير على داك السيد، حيت قال لي غادي يعطيني 10 الصنادق. صافي غادي يعطيني 10 الصنادق، غنمشي نرد لخونا تليفون ديالو وما يعرفني ما نعرفه. ولكن كيفاش غادي نخرج فلوس؟ المهم تنتفاهم مع داك السيد بولحيا، داك اللي كيسقي عويناتو. تلاحيت من داك الصور، غير نزلت هو يقول لي يلا سير قدام. بقى غادي لقدام حتى يبان لك شي واحد لابس الابيض وتبعو. انا داك الساعة ما على بالي والو، قلت لي واخا. بقيت غادي كنتمشى، غير قربت الاقسام هو يبان لي شي واحد لابس الابيض. تلفت ليا هو هز ايدي، هز ايدي بجوج بدا كيشير، وانا بدا كنهضر في البث المباشر. قلت لي صافي اخويا انا شفتك. شوية هو يطلع مع الدروج وانا مشي كنجري تبعته. ماني طلعت هو يبان لي يطلع لواحد القسم. صافي مشيت كنجري انا فرحان حيت كيبانوا لي غير الصنادق. يلا وصلت تما بغيت ندخل مع الباب هما يبانوا لي الطعالق بزاف كيطلعوا. مني حضرت عينيا وانا نشوف داك الدري كيكتب لي راه ماشي انا هذاك، راه ماشي انا راه مازال غير لتحت. وانا نقول شكون هو اللي كنت تابع؟ قال لي ما شفت حتى واحد. وانا كنت مدور الكاميرا عندي كان بنادم ما شاف والو. انا تخلعت، يلا بغيت نرجع نجري وانا نسمع شي واحد كيقول ها ها ها، بحال كيقول شي حاجة. تخلعت وانا نتلفت للقسم، بديت كنطل غير بشوية ما بان لي حتى واحد، وحتى المتابعين سمعوا داك الصوت، كأني ما سمعتوش غير انا بوحدي. داكشي كان مكتوب في التعاليق. يلا تحركت بغيت نهرب وانا نسمع واحد الطاولة تحركت، وانا نسمع كان داكشي كيخلع. انا صافي سكت بديت كنشوف كنتلفت كنطل وسط القسم ما كيبان لي حتى واحد. شوية وانا نسمع شي حاجة طاحت بدات كتدحرج بحال دوك الجيجي عند دوك اللبي، كانت كبر من اللبي وكانت جاية عندي. اللحظة اللي شفتها قربت حدايا وانا نتحدر، غير هزيتها وهي تبان ليا واحد العين، عين ديال بنادم. ملي كنت كنشوفها في داك اللحظة وانا نسمع شي واحد جاي كيتمشى كيقول ها. اللحظة اللي هزيت راسي كيبان لي واحد السيد عنده غير عين واحدة، بدا كيشير ليا بحال كيشير ليا على عين وكيقول لي عطيها ليا، ولكن ما كانش كيهضر، كان كيشير بيدو بحال هكا وكيقول ها ها ها. مكذبش عليكم انا لحت لي ديك العين، لحت وانا نعطيها الجرة، عطيتها الجرة بلا ما نعيق وانا نفوت داك الدروج اللي خاصني ننزل معاهم. فتهم مشيت كنقلب على شي دروج اخرين وانا ما عرفتش ديك المدرسة مزيان حيت ما كنتش قاري هنايا. في اللحظة اللي عرفت ما كاينينش الدروج وانا نقلب الدورة، يلا كنت غادي هو بان لي هذاك كيقول لي عنده غير عين واحدة، العين الاخرى انا لحتها لي واش ما شافهاش. بديت كنعت ليه في عينه وكنقول ليه هي راه لي زوغاي لحتهم ليك تما. في ديك اللحظة هو بدا كيشد في ودنه بحال بغى يقول لي شي حاجة وكيقول ها، انا ما فهمتوش. شوية بان لي ال portable كيطلعوا التعاليق بزاف، مني تلفتهم يقولوا لي كتبوا لي المكلخ راه les oreilles هي الودنين، وشي واحد كيكتب لي النيف. المهم اني بقيت كنتفكر عرفت بصح ماشي العينين. عاودت هضرت معاه قلت لي ها، نعدت في عيني وقلت ليه، قلت لي راه لحت لك تما زعما، ولكن هو ما كيفهمنيش. صافي بقى جاي كيقرب، انا مشيت كنجري ولكن عرفت باللي ما غاديش نوصل حيت هو كان سابقني. صافي كان انا وحلت تما، قلبت الدورة مشيت كنجري، بقيت غادي مع داك الطوالة ديال الاقسام، وصلت لاخر قسم. بغيت نقلب على شي بلاصة نتلاح منه ولكن ما كاينش. عاود تلفت هو يبان لي داك مول العين، داك بو عين تابعني، بقى جاي عندي وكيقول لي ها. المهم كان الصوت كيخلع، ما لقيت ما ندير وانا ندخل داك القسم. دخلت داك القسم وسديت الباب وانا نمشي لقنت ديال القسم وتخبيت، تحضرت حدا الطاولة وبديت كنطل. شوية وانا نسمع الباب كيتحل، انا غير سديت واحد ما عنديش السوارد. هما داك اقسام كاملين محلولين. هو يدخل داك الراجل اللي عنده عين وحده، هو يسد الباب من وراه. شوية ما بقيتش كنسمع داك هن هن هن، بديت كنسمع شي واحد كيتنفس وسط القيسم، كنسمع شوية كنسمع السر السر، شي حاجة كدوز من اليمين وكتعاود دوز من اليسار. تلفت ال portable ديالي كيبان ليا الطالق، ولكن ما بقيتش قادر نقرا، صافي عيني تبلوكاو، تخلعت. يلا وقفت كنقلب على داك السيد، حيت كان داخل الضو، داخل من الشرجم، ما بانش ليا داك السيد، ولكن بقيت كنسمع داك الصوت ديال التنفس وداك الترتير. واحد شوية وانا نسمع شي حاجة كتدحرج، بقات جاية حتى ضربات ليا في رجلي. مني تلفت وهي تبان ليا عين، ما قدرش نهزها، تخلعت وبديت كنغوت كنقول وبا وامي والوليد والوليدة والفقيه. بديت كنعيط على كل شيء. شوية وانا نبدا كنعيط على العساس، حتى واحد ما جا. عاود تلفت عند رجلي وهي تبان لي داك العين فين ما مشيت تابعني. كنقلب على داك السيد مولاه ما بقاش بان ليا. شوية هو يشد لي شي واحد من اللور، من ظهر اللور، وانا نتلفت عنده، عاد كيبان لي هذاك اللي كانوا عنده عينين ما بقاوش عنده. كان الاولى لا حال هي والثانية هي هنا في القسم. صافي انا فرحت، قلت مزيانه ما غاديش يقدر يشوفني. هو يتلفت ليا وبدا كيهضر معايا، بدا كيقول لي ها الريوق ديالو بداو نازلين بحال بدا كيتفقس. مشيت كنجري للباب بغيت نحلو، هما داك البيبان كيتحلوا لداخل، بديت كنجر فيه ما بغاش يتحل. كنحس بحال شي واحد جار من ليه. ماني مشيت طليت ما نشارش مع داك كيبان لي واحد الدري انا ما كنعرفوش، ملصق واحد القب ودير واحد الماسك. قلت لي اخويا حل. قال لي يا انت هو كبس. قلت لي اه. قلت لي شكونك انت؟ قال لي انا هو مول الصنادق. وقلت له حل لي الله يرحم الوالدين، حل لي معايا واحد الشن. قال لي لا غير بقى باش تطلع فيديو ناضي ويجيب لك الصرف بلا ما تسعى. بدا كيقول لي شي هضره في شكل وانا بدا كنطلف فيه. الوقت اللي كنت كنهضر معاه عاد يجي وقف عليا، قرب مني بزاف وبدا كيقول لي يا اللحظة اللي تلفت ليه كيبان لي فمو كان قريب ليا، الريوق ديالو لصقوا لي على وجهي، كان باغي يعضني. دفعته ومشيت كنجري، بغيت نطلع من الشرجم جا داك الدري حبسني، ما كيبغيش يخليني نحل الشراجم ولا نحل شي حاجة. بقيت كنطلب فيه ولكن ما عقلش عليا. ملي كنت كنطلب في هذاك الدري ما بقاش كيتسمع لي الحس ديال داك الراجل داك الجن. تلفت اليمين وتلفت اليسار ما بقاش بان ليا. قلت الحمد لله. شوية وانا نحس بشي حاجة في رجلي، مني تلفت ويبان لي داخل تحت الطاولات. غير شد لي رجلي ويجرها عضه وبدا كيقول ممكن واحد الصوت خايب، كان واحد الصوت مقزز. تخلعت وبديت كنغوت وانا نهز رجلي لاخرى، وانا عطيته رقمته، عطيته الوجه. مشيت كنجري للباب بغيت نحل، بديت كندفع، داك الدري ما بغاش يحل. شوية بديت كنسمع الهضرة في الزنقة، شي واحد كيقول ايه شكون كاين تما. داك الساعة وانا نعرف بلي العساس هذاك. شوية داك الدري طلق من الباب وعطاه للشرا، بقى غير هذيك يجري. من خرجت بلي عاد نزل مع الدروج، انا بغيت نتبعو نجري ولكن كانت ضاراني رجلي. نزلت مع الدروج غير بشوية شوية ويبان لي العساس. داك العساس يقدر شاف داك الدري وتبعو، وانا نقلب الدورة من الشيء الاخرى. بقيت غادي دخلت من الربيع، دخلت من واحد البلاصة كاع خايبة. يلا وصلت للسور تقاتلت معاه باش نطلع، غير طلعت ليه عاد كنسمع داك الجن عاوتاني. حفظ الله ما شدش ليا رجلي وانا بدا كنسب فيه. سبيت لي العروق ديالو. نزلت من الصور وانا نعطيه الجرا، بغيت نشوف ال portable ديالي وانا نلقاه طافي، ما عرفتوش امتى طفى. صافي انا ما بقيتش كنفكر في ال portable ولا في كبيس كبيس. مشيت كنجري للدار وانا نلقى الوالدة كتسنى. قالت لي هذاك الحمار فين كنتي، فين كنتي وهادي الجوج ديال الليل، واش كنت كتضرب المعيجين ولا كنت كتضرب الشقوفه؟ قلت لها الوالدة الله يهديك، انت كتقول لي سير طلب ودابا كتقول لي المعجون، الله يهديك الوالدة، واش انا لقيت من ناكل بعدا؟ بقى لي غير المعجون. وقالت لي فين كنتي؟ قلت لها الوالدة قصة طويلة، ولكن اللي غادي نقول لك هي تلاقيت مع واحد الجن. الوالدة بدات كتضحك وانا نقول لها هو عضني في رجلي، وريتها رجلي وهي تبان لها زرقاء. قالت لي يا مسخوط الوالدين فين طحتي، فين طحتي؟ ياك ما كنتي باغي تشفر، كنتي باغي تشفر شي حاجة. اجي دخل، دخل، اجي دخل، طلع لبيتك وتسناني انا غادي نجي. وهي تخرج وانا نقول لها الوالدة فين غادية الليل هذا؟ قالت لي نمشي نجيب واحد الرطمه من هنا. المهم الرطمه هي واحد الربيعه اللي هي كتشحط، الا شحطها معك شي واحد غادي تطير حتى السما وغادي تنزل وغادي تبقى تحركك 3 ايام. انا تخلعت وتبعت، بديت كنقول الله يرحم باك الوالدة. الا داك الرطمه انا تبعني جن وما تخلعتش كيف ما تخلعت دابا مني قلت لي الرطمه. بقيت كنطلب فيها وكانوا شي ناس دايزين وهي تحشم ودخلات. قالت لي يلا سير طلع على الحمار وباقي غادي نشوفك خارج وغادي تشوف. مني تميت غادي وهي تقول لي اجي نقول لك اجي. قلت لها نعم الوالدة. قالت لي قرب لي مزيان نشوفك. مني قربت ليها وهي تقول لي مال وجهك مصبوغ بالاحمر، وانا مع الخلعة ما مسحتش وجهي. وانا نقول لها سمعي الوالدة راه غير كنت لاعب مع الدراري، انا والوالدة كنا كنهضروا في الدروج وسادين الباب. في ذاك الوقيته سمعنا شي واحد كيمشي وكيجي كيدور بالباب، وهي تقول لي الوالدة ما عرفتش شكون هاد الحمار هذا بغى يسرق الدار، يلا بغات تحل الباب. وانا متى كنسمع هذاك الصوت ديال داك الجن كيقول الوالدة تلفتات لي مخلوعه، قالت لي شنو هذا؟ شديت لها في يدها قلت لها راه الجن هذا، هو الجن اللي كان تابعني. الوالدة تخلعت ولكن ما طيقاتش، قالت لي جيب لي ديك الزرواطه. قلت لها الوالدة راه الجن حقيقي راه ما عندوش عيني. عادت الوالدة كتجر وانا كنجر، وداك الجن كيقول شوية جا قرب للباب، يقدر حط وجهه على الباب وبدا كيهضر، بدا كيهضر داك الهضرة المفرقمه. انا صافي غوتت على الوالدة، انا ما عمرني غوتت عليها في حياتي كاملة. وانا نقول لها الوالدة الله يهديك، الله يهديك سمع من ولدك. تلفتات لي الوالدة بقات كتشوف، قالت لي يلا نطلعوا. طلعنا وانا بقيت في الاخر ديال الدروج مريح وهز واحد الزرواطه، وكنت تسنى في داك الجن غيطلع وغادي نعطيه، ولكن ما طلعش. الوالدة مسكينه عادت غادية جاية، مشات للشرجم بدات كتطل، قالت لي راه ما كاين حتى واحد. في داك الوقت ما بقينا سمعنا والو، وهي تقول لي اش بان لك اولدي واش نحلو الباب؟ قلت لها لا، الا الوالدة الا هادي راه غادي يشدنا داك الجن وغادي يتعدى علينا، راه كانوا الريوق ديالو نازلين بحال كان فيه الجوع. بقينا كنتسناو غير شوية من ورا وانا نطلع، بدات كضرني رجلي بزاف، عطاتني الالام، قالت لي الوالدة جي نداويك. صافي طلعت درت اسعافات الاولية وانا نتكى في راسي نعست. نهار الاخر فقت وخرجت من الدار، مشيت غادي direct عند الخياط. غير وصلت وانا دخلت وانا نلقى داك السيد ابو لحية، قال لي جيت فين هو داك ال portable واش جمعتي شي العاقه؟ انا كانت مازال راكبه فيا الخلعة، مشيت عنده بديت كنغوت، قلت لي راه البارح تبعني واحد الجن وكانت عنده غير عين واحدة. بدا داك السيد كيضحك كيقول لي انت شنو كتقولها، واش تمنيتك كتقول هاد الهضرة؟ بدا داك الخياط كيخيط وكيضحك وانا نقول لها اللحية كال portable ديالك وعطيني. قال لي شنو نعطيك؟ قلت له عطيني حقي. قال لي راه نشوف واش دخلت شي العاقه، واش هاد ال portable بقى طافي. قال لي انت واش هاد ال portable ما شارجيتيش؟ قلت لي لا. قال لي فين هو ال chargeur؟ قلت لي راه خليته في الدار. هو هضر مع داك الخياط قال لي عطيني. عطاه واحد ال chargeur هو يديرو في الضو ويقول لي ريح، ما تبقاش واقف علينا بحال هكا بحال الجن. صافي ريحت، بقيت كنتسنى portable تشارج شوية وهو يشعلو. قال لي ندخل نشوف هاد التيك توك. مني دخل هو يلقى الفلوس، لقى الفلوس كثيرة. داك السيد بولاحيه تصدم، هو يتلفت تلفت قال لي شنو درتي البارح؟ وانا نقول لي راه دويت معاك اللحية. هو يهضر معايا قال لي داك البراوش كيفاش وليتي كتقول لي اللحية؟ وانا نقول لي اسمح لي راه باقي مخلوع. قال لي شنو طرا عاود ليا. وانا بدا كنعاود ليهم، بديت كنعاود لهم على داك الجن بوعين، داك كيقول هم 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 هم، داك كيقول داك الاصوات. داك السيد بقى كيضحك. مني تلفت الخياط كيبان لي الخياط مخلوع، حيت الخياط عايش مع داك الشيء اللي عاود. وانا نهضر مع داك السيد اللي عنده لحية، قلت لي يلا عطيني الحق ديالي في الفلوس. هو يدخل ايده في جيبو ويجبد واحد 100 درهم، بغا يعطيها ليا ما شديتهاش من عنده. قال لي مالك؟ قلت لي انت اللي مالك، واش هادي فلوس؟ انا كنقول لك كنت غادي نموت، واحتمال الوالدة كانت غادي تموت، وانت جاي عاطيني 100 درهم. قال لي شحال بغيتي؟ قلت لي شحال كاين تما تاع الفلوس؟ قال لي مازال ما عرفتش. قلت لي يلا عطيني. قال لي شحال؟ ويدخل داك 100 درهم وجبد 200 درهم، بغا يعطي لي ما شديتهاش، حيت انا عارف بلي ضربت فلوس كثيرة، حيت داك الوقت غادي يكون الناس صيفطوا لي اللاقه. وانا نشد من عنده داك 200 درهم وقلت لي زيدني داك 100 درهم، ما بغاش. بقيت معاه شحال هو يعطيها ليا، وانا نتحرك قلت لهم بسلامه. هو عيط لي قال لي فين غادي؟ ما غاديش دير شي live اخر، شي بث مباشر؟ قلت لي لا. قال لي علاش؟ قلت لي ما بقيتش بغيت. يلا تحركت، هو عيط لي قال لي واحد 100 درهم اخرى، غير عاود درينا شي live اخر. قلت لي لا ما بغيتش. بقى لاصقني وانا نهرب، هربت مشيت للدار كنجري، بقيت مرايح بالدار حتى طاحت الظلمة. مني كنت انا والوالدة كنتعشاو حتى كنسمعوا الدقان. قالت لي الوالدة سير طل. مشيت كنجري كنطل من الشرجم حتى كيبان ليا شي واحد لابس الابيض. مشيت كنجري دخلت تخبيت. الوالدة شافتني تعطلت ويجي عندي، لقاتني مخبي في الدروج. قالت لي مالك ولدي مخبي؟ وانا نقول لها الوالدة راه غير شي واحد دق وهرب. شوية وحنا نسمعوا الدقان مرة اخرى. مشات الوالدة طلعت، هو يبان لها شي واحد لابس ابيض ويتقول لي نزل ولدي حل شوف شكون. وانا نقول لها الوالدة راه هذاك عرفتي شكون هو؟ قالت لي شكون؟ قلت لها هذاك هو الجن ديال البارح. ويتقول لي واه باش عرفتي؟ قلت لها راه انا شفتو في المدرسة. ويتشدني شنقات عليا قالت لي اش من مدرسه هذه؟ انت فين كنتي مسخوط البارح؟ المهم انا زلق ليا لساني وانا نقولها. صافي داك الساعة ما بقاش عندي شحال اخر، وانا بدا كنعاود ليها. بديت كنعاود الوالدة وهي تخلعات شدات فيا. قالت لي واش بصح هادشي طرالي؟ قلت لي الوالدة. شوية بدينا كنسمعوا شي واحد كيقرقب في السطح. الوالدة تخلعت وبدات كتغوت، قالت لي هو الجن جاي. تا انا تخلعت. بقينا مريحين في الدروج كنتسناو في هذا اللي كيقرقب، ولكن ما جاش. شدات لي الوالدة في ايدي قالت لي يلا نطلعو نشوفو. طلعنا كنتسلتو غير بشوية. مني وصلنا غير طلعت الوالدة وهي تغوت. انا قلبي وقف هذاك الساعة. خرجت كنجري بغيت نشوف شكون كاين. عاد كتبان لي واحد الجلابه منشورة، جلابه اللون ديالها مفتوح. مني شافتو الوالدة تخلعت، كيسحاب لها شي جن. المهم شديت في ايد الوالدة وقلت لها يلا نزلو. شوية بدينا كنسمعو في الدقان، داك الجن مازال كيدق. مشيت نزلت انا والوالدة لتحت للدروج فين كاين الباب. الوالدة هضرات قالت شكون، ما تجاوب حتى واحد. وحنا نبداو نسمعو عاوتاني الدقان، كتسمع الطاق طاق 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 بحال هكا كيتسمع. شوية وحنا نسمعو شي واحد خشى السيرود، خشى في الباب وبحال بدا كيدور. وانا الوالد ديالي خدام ما كيجيش في هالوقت. الوالدة تخلعات شدات لي في يدي وقالت لي يلا طلع. طلعنا كندردكو، مشينا دخلنا لواحد البيت. واحد البيت هو اللي كيتسورت عندنا في الدار. دخلنا وسدينا علينا. شوية وحنا نسمعو شي واحد طالع مع الدروج، طالع ورجليه كيتسمعو، كتسمع الطراق طراق بحال كان لابس شي صندالة ديال الصبع، ديك كلاكيطة كتقول طراق طراق، وجاي كيتمشى. وحنا الوالد ما كيلبسش هذاك الشيء، صافي بقى غادي كيدور، كنسمعو كيدور في الدار كاملة. شوية بدينا كنسمعو انا بحال هكا، كان الصوت ديال هذاك الجن. الوالدة زيرات لي فمي، قالت لي اسكت. صافي بقيت ساكت وقاطع النفس. هذاك الجن بقى جاي وكنسمع في داك الصوت جاي وكيقرب. شوية سمعناه وصل عند الباب وتحطات شي حاجة على الباب، يقدر حط يدو ولا حط ودنو، انا ما عرفناش. الوالدة قالت لي ما تتحركش. شوية بدينا كنسمعوا هضرات معايا الوالدة غير بشوية، قالت لي الجن واش ما عرفتيش شنو بغا، ما عرفتيش علاش تابعك. قلت لها عينو الوالدة، قالت لي بشوية مالها، قلت لها ياك عاودت لك الوالدة شنو طرا، وتقولي صافي بقينا ساكتين. بقى داك الجن مرة كيتحرك، كيمشي كيسرح وسط الدار، وكيتم جاي عاوتاني عند الباب. في واحد الوقيته وحنا نسمعو نازل مع الدروج، بقى غادي نازل، سمعنا الباب تحل وتسد. خرجت الوالدة كتجري، قالت لي اجي تبعني. حنا ما نزلناش، مشينا direct للسطاح، بدينا كنطلو من داك الشرجم. هو يبان لينا داك مول الابيض لابس شي حاجة بيضة، هو الجلابه ولا قفطان ولا داك الشيطه، انا ما عارفش. الحاجة اللي عارف هي داك الجن بالله راجل ماشي مرا. بقينا حاضينو، مشى بعاد واحد شوية وهو يتلفت. جراتني الوالدة بالخف، قالت لي تخبى. صافي مشينا دخلنا. داك الليلة دازت علينا خايبة بزاف، وما عرفتش انا امتى داني الناس. نهار الاخر كنسمع الوالدة كتفيق فيا، قالت لي لبس دغيا، لبس ويلا تبعني. قلت لها الوالدة فين غادية؟ قربات لي عند ودني، قالت لي غير تبعني. انا ما عرفتش علاش الوالدة كدير بحال هكا. وقفت تبعتها وحنا نمشيو عند واحد الفقيه. انا ما كنعرفوش هاد الفقيه، ولكن ملي دخلت عنده عرفتو بالله فقيه. مشات الوالدة قالت لي السي الفقيه عاونا راه ها شنو طرا وها شنو طرا. داك الفقيه قال لها واه هادشي كامل طرا ليكم ومازال عايشين. قالت لي راه الحمد لله والشكر لله. وهضر معايا داك الفقيه قال لي اجي يا ولدي، اجي داك المسخوط. قلت لي علاش كتقول لي بحال هكا؟ قال لي علاه انت ماشي مسخوط غادي داخل المدرسة في النص تاع الليل. قلت لي لا راه ما بغيتش، راه غير التيك توك. قال لي نعم، وانا نسكت. قلت الفقيه موحال غادي يكون عارف داكشي ديال التيك توك. ريحت قدامه وبدا كيقرا لي في قران وكيدير لي الرقية. شوية هو يوقف، قال لي صافي نوض على سلامتك. سولاتو الوالدة قالت لي الفقيه واسي الفقيه واش درت الرقية من نيتك؟ قال لها راه ولدك غادي يولي هو هذاك. مشينا للدار فرحانين، كانت والده في قمة السعادة. مني كنا كنتعشاو حتى جا داك الجن مرة اخرى، دخل مع الباب وبقى كيدور في الدار. حنا دخلنا لذاك البيت تخبينا، حنا ميتين بالخلعه، بقينا كنتسناو حتى مشى. الوالدة مشات نهار الاخر كاعيه عند داك الفقيه، قالت لي هذاك الفقيه النصاب، انا عرفتك البارح ما درتيش خدمتك من قاده، حنا العيالات راه كنعرفوا هادشي. بدا كيقول لها لا الشريفيه وهادي وديك. صافي تناقشات معاه ويتقلب عليه ديك الطبلة وحنا نخرجوا. مني كنا خارجين تلاقينا مع واحد السيدة، قلت لها لا ياك لاباس، شتك نوضتيها وخرجتي. قالت لها شنو طرا وها شنو طرا، ويتنعت لينا على واحد الفقيه. هاد الفقيه ما بعيدش بزاف، مشينا عنده قال لينا هادشي خاصني نمشي للدار. دينا للدار دار ليها الرقية، قال لنا صافي مبقاش غادي يجي عندكم هذاك، غير قولي لولدك مبقاش يخرج بالليل. قلنا ليه واخ الله يرحم الوالدين. صافي مشى، ولكن حنا ما كناش فرحانين بحال البارح. من وصل النهار داك الجن ما جاش، وحنا بقينا مريحين مستعدين ولي شي، ولكن ما جاش. في النهار الاخر حتى هو ما جاش. صافي كيعني داك الجن ما بقاش غادي يجي. مع الوقت ديال الظهر عاد كنسمعوا الدقان. الوالدة عاد كتسمع الدقان كتخلع، وانا نقول لها الوالدة راه الجنون ما كيكونوش في نهار. قالت لي واه. قلت لها باش عرفتي؟ قلت لها هادشي اللي كيقولوا الناس. وحنا نعاود نسمعوا الدقان مرة اخرى. مشيت كنجري كنطل، عاد كيبان لي داك الراجل بولحية هذاك اللي قال لي دير التيك توك. قلت له شنو بغيتي يا بولحية؟ قال لي نزل اولدي نزل. قلت لي لا، بقيت مغاوت انا وياه. وهي تطل الوالدة من الفوق. قالت لي الشريف انت شكونك؟ انت شنو باغي؟ قال لي نزلي. لا نزلي نهضر معاك. نزلت انا والوالدة مع الدروج. قال لها الشريف راه ولدك عنده الموهبة، راه بغيت نخدم انا وياه يدبر ريال الصرف. قالت لي تاعش هاد الموهبة؟ قال لها انت ما عارفاش، راه كيخلق السعادة في التيك توك. الوالدة مسكينه ما عارفاش شنو هو التيك توك، بقات كتسول وبقى داك الراجل كيخربق عليها. الوالدة قالت لي شنو بغيتي؟ قلت لها لا ما بغيتش. وهي تقول لي سير الشريف سير في حالاتك، سير ولا غادي نقلب عليك شي طابله. تخلع منها وهو يمشي. عاد ديما كنخرج وكيتبعني، برزتني فواحد الوقيته، ضرباتني الحزقه مبقاتش عندي الريال. مشيت عند الوالدة قلت لها الوالدة شي دريهمات؟ قالت لي ما عنديش. قلت لها شي 10 عواد؟ قالت لي ما عنديش. وانا نقول لها غا شي 4 عواد. وهي تغوت عليا قالت لي ما عنديش. طلع لي الدم وانا نخرج. مني كنت خارج هو يبان لي غا داك اللحية. قبل ما يهضر معايا مشيت عنده قلت لي يلاه غار داك ال portable. قال لي واش غادي تخدم معايا؟ قلت لي اه. قال لي صافي على مولانا. قال لي واش مازال كتعرف كيفاش كيخدم ال portable؟ قلت لي اه. قال لي ها انت سمعني مزيان. قلت لي واخا. قال لي هادشي غادي ديرو في الحانوت عند الخياط باش ما طراش لك شي حاجة خايبة. قلت لي صافي. ماشي 10 ديال الليل داك الخياط سد وحنا ندخلو تما لداخل. درنا داك الشموع وداك الشي وانا بدا كنشطح داك الشطحه ديال الهنود الحمر وكنقول لهم كبس كبس وكنشطح. الناس كتبعت التعاليق كتسول فيا يقولوا لي كيف بقيتي شنو طرا داك النهار. انا عوض ما نبقى نشطح وليت كنجاوبهم على الاسئلة ديالهم. صافي كنت فرحان في قمة السعادة، كنحس براسي درت شي حاجة. وداك السيد بولحية مرة كيطل، وبنادم بدا كيسولني شكون هو هذاك، يكتبوا لي واش شي جن هذاك، واش هذاك هو بوعين، حيت حتى هو كيبان بحال شي جن. قلت لهم لا. المهم اني كنا داوين وحنا نسمعوا الكراج بدا كيتحرك غير بوحدو. انا تقرصت وتلفت. قال لي داك اللحية مالك؟ قلت لي راه الباب تحرك. قال لي غير البرد حرك الكراج. هو هضر معانا الخياط قال لنا هاد الكراج راه ما كيحركوش البرد، كراج راه قاسح. الناس كيصيفطوا لي وانا مخلوع كنشوف غير في داك الباب. شوية بدينا كنسمعوا الباب كيتحل غير بوحدو. داك اللحية بدا كيغوت كيقول شنو طاري ياك ماشي شفار. شوية وانا نقول لي راه بوعين هذاك، داك الجن اللي ما عندوش العينين. داك السيد تخلع والخياط حتى هو يلا بغى يوقف، حتى بداو الشمع كيطفاو غير بوحدهم بالوحدة طفاو كل شيء. هو بالينا الباب تحل وشفنا شي واحد دخل، ولكن ما عرفناش شكون هو هذاك اللي دخل. من وراه هو يتسد الباب. في ذاك الوقيته كان غير ال portable اللي شاعل، حيت كنا طاقين البث المباشر في التيك توك. بدينا كنسمعوا شي واحد كيتحرك، وكان شي واحد ضارب كلاكيطه صنداره تاع الصباح. داك الخياط هضر معايا قال لي واش كتسمع؟ قلت لي اه. قال لي هذا غير شي واحد لابس كلاكيطه صنداره تاع الصباح. هو هضر معانا داك بولحية قال لينا راه رجلين دول الحولي هادو. هضرت معاه قلت لي كيفاش؟ قال لي راه رجلين دول الحولي كيكونوا مفروقين من القدام، داكشي علاش هذا لابس الصنداره ديال الصباح. تخلعنا. ماشي كمل داك السيد هضرتو حتى شي واحد ضرب ليا portable طيحو، طاح الارض والضو ديال ال portable عاد ضارب من التحت وضارب في السقف. في داك اللحظة ما بان لينا غير داك الجن داك بوعين، وكانوا عيني ما عندوش. اللحظة اللي شفناه انا ما درت تردة فعل، مع كثرة الخلعة اللي فيا ما بقيتش قادر نتحرك. داك بولاحيه بدا كيطلب كيقول لي الله يرحم باك، الله يرحم باك، ما بقيتش غادي نعاود، صافي ما عمرني غادي نجي لهاد الدرب، صافي غادي نمشي فين ساكن انا وما عمرني غادي نخرج. وبدا كيطلب، وداك الخياط حتى هو بدا كيطلب كيقول لي الشريف السجن، صافي هادي اخر مرة، ما بقيتش غادي نقول بشي مرة، ما عمرني غادي نبقى نقول بشي واحد ولا نصب عليه، صافي الثمن هو الثمن. داك الجن بحال ما كانش مسوق ليهم، مقابل معايا غير انا وكيقول دوك الرجال مني سمعوا هاد الصوت صافي قطعوا الحس، بقيت عارفهم واش حيين ولا ميتين. داك الجن جا قرب ليا بزاف، هز ايدو يلا بغى يحطها ليا على كتفي، وانا نتفكر مني عضني في رجلي بلا ما نشعر وانا نرجع باللور. حسيت بشي واحد كاين ورايا يقدر داك بولاحية، وانا نشد فيه ولحتو على الجن. شوية بديت كنسمع داك الراجل كيغوت، يعني داك الجن كيعض فيه، يقدر شد لي في عنقو ولا في ودنو وبدا كيعض. بدا داك السيد كيبكي، انا عرفت داك الساعة غادي يكون يبكي الدم حيت شدو كيعض فيه وكيقول كان واحد الصوت كيخلع، كان في قمة الخلعة. انا بقيت غادي مع الجن ديال الحانوت وكنسمع داك الجن مازال كيقصي كياكل وداك الراجل كيغوت. بقيت غادي مع الجنب، الحاجة اللي كتجي قدامي كندفعها كنطيحها حيت كانوا شي جلالب معلقين. المهم اللحظة اللي وصلت عند الباب يلا حطيت على ايدي، هو حط لي شي واحد ايدو على ايدي، بالخف حليت داك الباب دفعته ويدخل الضو. دخلت الضو ديال الزنقة، كنت كنتوقع داك الساعة غادي نشوف داك الجن، ولكن داك اللي شفت ما كان غير داك الخياط تا هو بغى يعلق. ماني شفته وانا ندفعه خرجت من الباب، خليت الباب محلول، هو يدفعني داك الخياط، هو يسد الباب من برا، بدا كيولي يدفع دفع، انا ما عرفتش شنو السبب، وانا بدا كندفع، هو يتحنى جبد واحد القفل، داك القفل الكبير ديال الكراجات، هو خشي في الكراج وصورته. انا تصدمت من هادشي اللي كيدير هاد السيد، وانا نقول لي داك السيد الاخر شنو غادي نديرو معاه، هو خنزر فيا بحال قال لي زعما اسكت. صافي انا سكت، ما بقيتش قدرت نتكلم. مسني وقال لي تبعني، مشينا في القنت ديال الدرب حتى واحد الدار شوكيه، بقينا كنشوفو كنتسناو داك الجن يخرج، ولكن ما خرجش. بقينا كنتسناو شحال، يقدر وصلات شي الواحدة ديال الليل. شوية بديت كنسمع في الوالدة كتعيط، الوالدة خرجت كتقلب عليا، مني جات قالت لي شنو واقع، شنو طاري هنايا؟ قلت لها والو الوالدة ما طاري والو. قالت لي واش بصح؟ قلت لها وهي تسول داك الخياط، قالت لي شنو كدير هنا انت؟ قال لها ما كندير والو ولا لا، غير مريح مع ولدك كيوريني شي حوايج. المهم بدا كيكذب، علاش في نظركم كيكذب؟ حيت خاف الوالدة لا تعرفو دار داك الجريمة، سد على داك اللحية وداك الجن وهرب. وانا مشي انا والوالدة للدار، بقات غادي وكتخاصم عليا، قالت لي واش ما عقلتيش شنو طرا لينا داك النهار؟ صافي مشينا للدار، هي نعسات، انا بقيت كنفكر في داك السيد. في النهار الاخر بقيت مريح في الدار حتى الواحدة ديال النهار وانا نخرج، مشيت كنطلع داك الخياط كيبان لي ساد، وانا نقول واه شنو طرا؟ بقيت كندور في داك الدرب، بقيت غادي جاي، شوية هو يبان لي داك الخياط جاي من بعيد، مشيت تخبيت وبقيت كنطول عليه. جا جيت الكراج يلا بغى يحلو، شوية هو يتناوى معاه الحال ويقلب الدورة وتما غادي. مشيت كنجري تابعو كنقول هو الخياط، مني شافني تصدم، قال لي شنو بغيتي؟ قلت لي كيفاش واش ما عقلتيش شنو درتي البارح؟ قال لي شنو درت؟ قلت لي سديتي عليه. قال لي شكون؟ قلت لي صاحبك. سديتي عليه مع الجن. هو يسد لي فمي قال لي اسكت اسكت راه غيسمعك شي واحد. سولته قلت لي فينا هو صاحبك، فينا هو داك اللحية؟ هو شد لي في يدي قال لي يلاه معايا. قلت لي فين؟ قال لي غير هنا حدا داك الدار الشوكيه. مشينا ريحنا، قال لي البارح مني مشيتي بقيت مريح حتى عدى الفجر، وانا مشي حليت الحانوت. هو بلي داك السيد مكشكش، وانا نبدا كنفيق فيه ما بغاش يفيق. خرجتو للدرب وحطيته، هو نعيط l'ambulance. قلت له واش مات، واش مات هذاك الراجل؟ قال لي لا، ردوه السبيطار وعاد هو هذاك. قال لي كان عنده غير شي اختناق، كان عنده شي تسمم. ومني كنا واقفين مجمعين هو بان داك بولحية جاي، غير شافنا هو يقلب الدورة، دار بحال ما كيعرفناش. صافي من داك النهار داك السيد ما عمرو جا عندي مرة أخرى، هذاك بولحية، ومحال واش مشى عند داك الخياط مرة أخرى. وداك الشن ما عمرني تلاقيت معاه مرة أخرى، حيت الوالدة عادت مزيراني قبل ما تطيح الظلمة كتدخلني للدار، كتدخلني بالعصا، وتا أنا عدت مخلوع. عاد الوالد مني كيجي كيقول لي سير تسخر بالليل، كنقول ليه لا. صافي من داك الوقت ما بقيتش شفت الليل، حتى من السطح ما بقيتش كنخرج ليه. وكانت هذه النهاية ديال القصة ديالي. la famille ديالي، كانت هذه النهاية ديال القصة. كنتمنى الدعم ديالكم، كنتمنى كلشي يدير like، نوصلوا هاد الفيديو 1000 like والفوق، وما تنسوش التعليق الزوينة بحال وجهكم، حيت كتفرحني وكتشجعني بزاف. وبالنسبة للناس الجداد الى عجبتكم القصة.